لا حول الله، يعني يوميا المشهد ينعاد؟ مو قلت لك الزم الحبل زين. استاذ عددنا هواي، احنا شو نسوي؟ كل 5 برحله. يلا ما صار شيء، قوم مراقب روح صعد الفراش. نعم استاذ. بسرعة استعجل. نعم استاذ، نعم استاذ، شد. انا اقول جو شد الناس في الفراش. هم قعد، هم قعد، يوميا شد الحبيل وابو النجود تعال شد الحبل. يوميا طالب الحبيل وابو النجود بالتدريب. قبل احنا برحله واحدة وما دبرناها، وهسه انتم كل 5 برحله وتدبروها ما اشوف. هاي استاذ. شكرا ابو الجود. تفضل. استاذ حسن خلقني قال راس الشهر 4000 وما رجعها. اشتري بابا، ليش ما رجع قلمه؟ والله استاذ مقدمي على سلفة الاسكان ولهسه ما طلع بعد. سلفة اسكان؟ يلا بابا عوف القلم هسه، هسه انتهينا بالحبل شو اسمه الجرس راح يدق واحنا ما بنحكي. صحيح دق الجرس الفرصة، اخذ من وقتكم دقيقة. تخرجون طلاب من الكليات وخليتوهم بدون تعيين، قلتوا تقشف ما يخالف، فلشتوا المدارس وما تبنون المدارس بديلة، هاي قلنا قلة معرفة. بس اما تغيرون المناهج وما تطبعون مناهج جديدة، لا، هاي مؤامرة على التعيين، مؤامرة على التعيين. وانت انا ما اقدر احاسبكم ولا اقدر احاكيكم، لان قد تشوف الحالة، كل 5 برحلة وكتب ماكو، راح انجحكم بس بشرط تقرون النشيد الوطني. على الموت خذنا.